تو خلينا نسكروها ال 50 مليون. الله يا رب. 20 مليون. رهان الحلقة ان شاء الله. 31 328 328. يا رب. والتوانسه الشاقيين المتغربين المكدرين المهمومين اللي ملجمين وما نجموش يتكلموا. توا تتكلم بالفعل، لانه الحلقة هذه سميناها غزة بالفعل. والهلال الاحمر هاي بجنبي مدام بثينه، عليكم امان الله على كل درج، على كل فرنك درج. هو درجه ب 10 ملايين حسب ما تحكي. درجة 10. 20000 دينار نحب بقشيش، ساعة بقشيش 21 مليون و153. يلا، زيدوني يلا. بقشيش، ادخل عدي الكارتة. نجم عدي في الكارتة. وقت 100 اورو، قياسي. 200 اورو، 300 اورو، 400 اورو، 500 اورو، 1000 اورو. عدي الكارتة، عدي الكارتة، عدي الكارتة. في درجين، تحدي الدرجين، درجين ب 20. الناس الكل اللي تسمع فينا من اسيا زاده، من القارة الاسيويه، راهو PayPal يخدم على بقشيش.com. يلا تفضلوا معناتها على ذمتكم. يا بابا. نستناو فيكم. ان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب، مازالوا لنا درجين. باش تاخذ ليه تليفون؟ فما تعليق شنو؟ نحب إيه، نقراه. يقرأ، مصطفى اقرأ. راما يقول انا لازمني عملية مستعجلة، عندي 350 دينار لميتهم باش نتبرع بهم الله فلسطين. اهم معناها الله ولو أكبر، الله بهم أكبر. خصاصة، donc التوانسة. ادخلوا لي على بقشيش.com، عدي الكارتة كهو في الدرجين، ما ثمش كلام. يا ريت انت تخدم في فرنسا واللي بجنبك يكذب فيك يقول لك لا ما مش قاعدين يموتوا وراو اللي يعملوا فيه هما كذا. انت عدي الكارتة، اغزر له في عينيه، تبسم له وعدي الكارتة، ما تكلموش، تحكيش معاه، قولوا لحظة نعدي الكارتة. نحب نسال سؤال مدام بثينه، قداش تتكلف une ambulance؟ معناتها قداش تكلفت على الهلال الاحمر التونسي؟ باش الناس تاخذ فكرة. l'ambulance نتاع السنة الفارطه تكلفت باكثر من 120 الف دينار. لا، احنا باش ولكن نتكفلوا به، هما احنا باش نتكفلوا به. 120 ألف بثينه دينار. اختي، 120 الف دينار احنا باش نهزوا ambulance من ديوان بمساهمتكم انتم، l'ambulance ونشريوها، فهمني ولا؟ 120 هو ألف بقشيش.com بمين نلموهم 120 الف دينار ونشريو l'ambulance حاضره. هذا هو. فهمني ولا؟ وتوصل بال drapeau بالدنيا الكل. اعطيونا 50 شطر l'ambulance، هاي نشريو ambulance. تسعة ناس في قاعدة الناس. تموت. تسعة في الناس. تسعة في الناس. هاي نشريو، تشري خويا ambulance ترحم على والديك الى يوم الدين. اختي تشري ambulance، تساهم في ambulance باش تعالج الناس. يا حاج، حج شنو هو السنة؟ l'ambulance هي الحج، صدقة جارية الى يوم الدين مع كل جريح، مع كل قطرة دم. شهداء في l'ambulance هذه. هيا مازلنا درجين، 31 328 328. عندي احساس كبير انه شطر l'ambulance، وعندي احساس اكبر. شنو الاحساس؟ ان شاء الله هكا عندي احساس. يقول. كيما رجل الاعمال 500 الف دينار حطهم. اي، تصور حد ياخذ en charge البقية باش ناخذ شركة تكلمنا l'ambulance. تقول لحظة قداش مازال تصور. فيه l'ambulance، قداش لميتو؟ والله قول لهم تخيل. 40، قداش مازالوا؟ 80. كمل. 80 من الشركة هذوما ambulance من عندنا، ambulance من عندنا نشري والديها اليوم. تخيلوا لي لحظة. 50 285 285 50 285 285. ثمش كلام، ثم فعل توا. عدي الكارتة، عدي الكارتة، خل تتحرك l'ambulance، عدي الكارتة. 50 285 285، والا تكلمونا على 31 328 328، والا على بقشيش.com. ادخل بقشيش.com تو، دينار يغير. ومن احيا نفسا فكانما احيا الناس جميعا. يا رب. يا رب يا عالي جعفر، صباح الخير. خاصة انه كل سيارات الاسعاف المجهزة والغير المجهزة راهي قاعدة يتم قصفها، يعني سيارات الاسعاف بالنسبة ستعوض المستشفيات. راهو ما عادش فما مستشفى، معناتها كي تساهم في شراء سيارة اسعاف فما des catégories A و B وفما des catégories حسب التجهيزات. حسب التجهيزات الموجودة فيها. حاول تساهم في شراء سيارة اسعاف. ثم تليفون. الو، صباح النور. Oui, bonjour. صباح الخير، bonjour bonjour، صباح النور. عايشك. Alors voilà، كلامكم جيت نقول لكم احنا في سيتي باي حافظ وباش نتبرعوا لغزة ب 100 دينار ان شاء الله. 1000 دينار. برافو عليكم. اي. 1000 دينار، برافو، يرحم الام اللي جابتك. برافو عليها، محلاها. عايشك. 1000 دينار، 100 دينار. بربي ثم مواطن جاب carnet chèque ودخل، بربي يقول له يدخل ومش لازم تصوروه، ما كان يحب يتصور يتصور، ما يحبش. 1000 دينار، احسبوا لي، عيطوا لي ايهاب، خلينا نعملوا الحسبة اخويا. خاطر قاعد يستقبل في التليفونات في نفس الوقت. بقشيش.com وصلنا ل 21 مليون و203، 21 مليون و203، مازلنا 100 مليون، عندنا منهم وعود، عندنا منهم وعود. يا ربي اليوم. عندنا منهم وعود. 31 328 328، 31 328، درج الحاسم. ينجم تليفون واحد. درج الحاسم. ينجم تليفون واحد. درج الحاسم هذا. عندي احساس والله لما نشريوها l'ambulance. اقسم بالله يا رب لما نشريوها l'ambulance. يا رب. مدام بثينه، 120 مليون l'ambulance équipée ولا؟ لا، مش équipée. هو نزيدوها بعدين ولا نعملوا تحدي اخر اللي يجي من خير التوانسة به. هاي 31 328 328 ولا 50 285 285. لانه في السنة الفارطه الوضع مش كيما هكا، معناتها لا يتطلب سيارة اسعاف مجهزة لتعوض مستشفى. توا احنا سيارات الاسعاف المجهزة والغير مجهزة مطلوبه، لانه ما عادش فما مستشفى، يعني حتى عمليات الاسعاف قاعدة تتم في سيارات الاسعاف. في حاجة ماسه انه من تونس تخرج سيارة اسعاف على الاقل، ولما لا، واحنا واثقين ومتاكدين انه باش تخرج اكثر من سيارة اسعاف. نعرفوا التوانسة، احنا في عام ناول في اقل من هكا وخرجنا سيارة اسعاف. ان شاء الله انا متاكدة يا رب. وشوية شوية ما الديوان، شوية وسائل الاعلام الاخرى زاده مشكورين، شوية الشركات، وسنصل. مواطن سلام. ما تحبش يقول، ما يحبش يتكلم، ما يحبش. خليني نوصل الشيك. وصل الشيك. قداش فيه الشيك هذاك؟ قداه؟ 750 دينار مدام. 750. هاي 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 اعطيني 75 مليون. لا في البيت وخرج. اي هيا مازال درج. 31 328 328. تخيل التحدي ناخذ ambulance. يدخل توا واحد شيك ويحط 50 مليون ولا 60 مليون. انت يا ودي قدرة ربي عظيمة. انت تفدلك. انا صارت لي مش في غزة. شكون يعرف؟ صارت لي شكون جاء حط 50 مليون شيك وروح في FM. اي يعطيوني خويا تليفون 50 285 285. نحيل الموسيقى، نحيل 5 دقائق. 5 دقائق. وايهاب عيطوا لي ايهاب، خلينا نفهموا قداش الوعود باش نوصلوا للناس. هذوكم. ومالك ادخلوا الكل، ادخلوا الكل وما تخلونيش وحدي يا خويا. مالك ادخل باش تعطينا توا في بقشيش.com، عديو الكارطه في بقشيش.com باش نعرفوا قداش وصلنا. مازالوا تقريبا 4 دقائق على نهاية الحلقة. وعندكم نمر التليفون 31 328 328. l'ambulance بالأورو 30000 اورو. 30000 اورو تسوى به. وبالنسبة للمواطنين بالخارج على الواتساب 50 285 285. ايهاب وينه يا اخي؟ شو ما فكر نعيط، يدخل بتليفونك. تليفونات قاعد ياخذ تليفونات. خليه يدخل بتليفون وطن هزو. نقول لك انا تليفونات. توترنا كلنا، توترنا. نقول له باش نكونوا مخالفين على التوانسة. لا باش نقول له شنو قاعد يعمل. جاوب وتكلم هنا وخلينا نسمعوك. اي وين نجموا نجيبوا في لك احنا موجودين، خاطر فما ناس تخلي في على التليفون، على التليفون، على التليفون. الو صباح النور. صباح الخير، مرحبا بيك. هاي بشرني بابا. هنيئا لكم على l'émission هذيا، وحبيت نتبرع ب 1000 اورو. 1000 اورو. 1000 اورو. 1000 اورو اللي هما نحكيو على 3 ملايين. زايدين شوي. ان شاء الله ربي يبارك لك بابا، ان شاء الله ربي يبارك لك. بدات تتكون l'ambulance يا غالي يا غالي يا غالي، l'ambulance بدات تتكون وباش تدور l'ambulance في غزة. هذه l'ambulance هذه باش تدور في غزة. 3000 دينار، فهمني ولا؟ احسبوا لي توا، احسبوا لي، يلزم نحسبوا. اعطيني تكلم مالك، حلوا له الميكرو مالك. مالك يتحلوا الميكرو. دخلت 500 دينار تو في الدقيقة ذي من عندنا في بقشيش. في بقشيش، امشي انزل هكا. rafraîchis، خذ ال plateforme. voilà 31 328 328. يا ربي يا عالي نسمعوا خبير باهي تو، فهمتني؟ فما برشا ناس واحنا déjà لهنا في ال live قاعدين ناخذوا في التليفونات، خليه لهنا، خليه نتاع التليفونات. 50 285 285 الواتساب، 50 285 285 الواتساب، 50 285 285 الواتساب. والكان لقيتو occupé خلي message، حط فيه ال montant باش ناخذوه تخرجوه l'ambulance. هاي équipée. تكلم في سيرج، تكلم تكلم تكلم. 31 328 328. الوعود اللي عندنا قداش؟ الوعود في الميكرو يا باشا. الوعود اللي عندنا تويكا معناها بال 1000 اورو هذاك 17000 دينار و460 دينار، زيدهم 500 دينار توا كنت سيد في التليفون. وفما عبد اخر 500 دينار من المروج يحب لل l'ambulance، خاطر قال لي راني عاونت في الهلال الاحمر المقرين، اما قال لي لا، قال لي نحب 500 لل ambulance. ال ambulance احسب لي خويا 40 مليون. 40 عندنا تو في 40 مليون 20 مليون غادي في وبين الوعود وبين الفلوس اللي وصلت قد 40 مليون تقريبا مدام بثينه، تقريبا 40 مليون، تقريبا 40 مليون. التوانسة تقريبا 40 مليون. هاي سكروا ال 50 والله سباق في. لحظة كيما اليوم. ميرسي للفريق الكل. فاروق ان شاء الله ربي يبارك لك. اللي انت عيطت تليفون. ميرسي قدور. اسمعوا الناس الكل. الو صباح النور. الو صباح النور. هذا صباح الخير ان شاء الله. صباح الخير. هاي اعطيهم الرقم خويا. هاي 10000 دينار من عندي. OK برافو. 10 ملايين 10 ملايين 54 مليون 54 مليون. باش نزيد ندرج مع المعز. 54 مليون. تفكر وتقرر، هذه هي 54 مليون. تفكر وتقرر 54 مليون. وصلنا للهدف. بخشيش هدوا بخشيش 24 مليون في بخشيش تو. اي donc استنى. هاي دخلت ما عادش استنى. هذيك هو 54000 دينار، الكلام اللي قالوا صحيح. 10 ملايين 200 دينار مشاو لصفاقس، تبرعات في صفاقس باش نشريو على ال ambulance. اعطيني تليفون هات باش تاخذ رج اخر مليون اخر هكا بالحرف الواحد. قال نزيدوهم مليون، نزيدوهم مليون تاع 10 ملايين واحد اخر نزيدوهم مليون. هذا هو الرشق في الخير. جعفر راهو عندنا 54 كي كانت بقشيش قداش فيها هي تو؟ تو فيها 24 مليون. كي كان 22 كنا 54، تو 56 مليون 57 57 مليون. انتهى التوقيت.